بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله مواصلة لمحاضرة Drug Use for Respiratory System. الأسبوع اللي فات كان اتكلمنا عن الأزمة أو البرونكيال أزمة بالتفاصيل بتاعتها، اتكلمنا عن الإيتيولوجي والباثوفيسيولوجي، واتكلمنا عن السيمبتومز والساينس وهاو تو diagnose and finally how to manage. وقلنا في عندنا تو فيسز، عندنا الايرلي فيس اللي هو برونكو كونستريكشن وبنستخدم البرونكو دايليترز، وزي ما ذكرنا ممكن تكون بيتا 2 اجونست ولا انتي ماسكرينيك، ولا ممكن تكون هي اكسانسين ديريفيتيف اللي هي بتعمل فوسفودايستريز انهبيشن وبتزيد السايكليك ام بي. اما بالنسبه للليت فيس فقلنا هو نتيجه للانفلاميشن اللي حصل افتر ذا دايركت او ايرلي برونكو كونستريكشن، عشان كده بنعجب الانتي انفلاماتوري، وكان انتي دراج مستخدم هو الكورتيكوستيرويد بحكم انها هي بوتنت انفلاماتوري ايجنتس بتمنع الانفلاميشن وبتمنع الكيمو اتراكتنت لكل types of cells and activity of cells related للانفلاميشنز. وذكرنا برضو عندنا دراجز تاني تستخدم في البروفيلاكتيك وهي برضو عندنا انتي انفلاماتوري افكت ستارتنج من الماسل استابرات زي الكيتوفين، وعندنا الكرومولين، بالاضافه عندنا دراجز تانية اللي هي بتشتغل از ليوكوتراين بلوكر، ممكن توقف لنا السنسز از لايبوكسجينيز انهبيتر، او ممكن توقف الريسبتورز. فكان عندنا الزيليتون بوقف الانزيم، اما الريسبتورز فهي عائله الليوكاست زي الزافيلوكاست والمانتولوكاست. بالاضافه عندنا الاميونوجلوبين تايب اي اللي هو مونوكلون انتي بودي اوف الانزيماب اللي هو directly interact and prevent the triggering of the immunoglobulin لانه بيربط فيه وبيمنع البايندينج اوف ذا انتيجين تو ذيس. ذكرنا بعد ذاك الستيبنج والستارت، هاو وي ستارت باي شور اكتنج، بعد ذاك هاو انكريس. الليله ان شاء الله حنخش في ديزيز تاني، واتفقنا في الاسبوع اللي فات وظهر ريد كتير جدا اللي هو الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز او السي او بي دي. واتفقنا من الاول انه السي او بي دي بتختلف من الكرونيك الازمه. اول شيء هي زي ما ذكرت هي irreversible. نمبر 2 فيها غير البرونكايتس الموجوده في البرونكيال ازمه، عندنا الانفيسيما، حتى الالفيولاي اللي هي المسؤوله من الاكسشينج برضه حاصل فيها افكت وحاصل فيها دمج. فنحن بنتكلم عن ديسيز فيه هو كرونيك برونكايتس عن انفيسيما وهو irreversible السي او بي دي. ان شاء الله في المحاضره دي برضه هنمر على الديفينيشنز والايديولوجي والباثوفيسيولوجي والساينس اوف symptoms and how we manage and the classes of drugs that use for management of COPD. زي ما ذكرت السي او بي دي هو pulmonary disease وهو برضه obstructive. احنا قلنا عندنا الاوبستراكشن بيكون في decrease في الاير فلو، فهي characterized by chronic air flow limitation نتيجه للobstructions، وده نتيجه لنمبر اوف pathological changes حصلت في اللنجز. بالاضافه نتيجه للباثولوجيكال تشينج حصل في اللنج بنلقى في اكسترا pulmonary defect حاصل، وفي important comorbidity it also contribute in the severity of the individual patient with the COPD. لكن هو generally هو obstructive pulmonary disease نتيجه ل limitation او نتيجه في decrease في الاير فلو passage، فهو pulmonary disease. زي ما ذكرت في المحاضرة اللي فاتت قلنا COPD characterized by two important pathological finding هي الانفيسيما اللي افكت في الالفيولاي بالاضافة للكرونيك برونكايتس. بالنسبة للانفيسيما is pathologically defined as characterized by alveolar wall destruction and air space enlargement. زي ما ذكرنا عندنا حتة مهمة جدا في الالاستيسيتي والكولابس اللي ما يحصل في الالفيولاي لان هي المسؤولة من الغاز اكسشينج. أما الكرونيك برونكايتس that is diamond defined by chronic cough at least for 3 months for 2 consecutive years. يعني الزول بيكون بيكح لفترة 3 شهور at least، والحاجة دي متواصلة لفترة بتاعت almost سنتين، وده نتيجة للinflammation and fibrosis of the bronchioles. ليه؟ لأنه لما يحصل الحاجة دي بتخلي لنا symptoms of the chronic cough. فواحدة من المين ريسك فاكتور that lead to the chronic bronchitis and emphysema هي السيجرت سموكينج، وهو the main risk factor lead to developing of the COPD. فدي الفكرة ببساطة. أنا عندي health نيل وكلنا عارفين عندنا الالفيولاي اللي هي مسؤولة من الجاز اكسشينج نتيجة لنمبر اوف ريسك فاكتور، واحدة منها السيجرت سموكينج. بنلقى في دمج حصل and harm in the alveoli، وده نتيجة للترابينج of these particles، وبعد ذاك بيحصل inflammatory triggers at the end بيحصل زي ما قلت enlargement of the alveoli، وده نتيجة للحاجة دي بيحصل زي ما قلنا دمج في الالفيولاي وبنلقى في problem in the gas exchange، و this lead to the emphysema بالإضافة للكرونيك برونكايتس شفناها في الأزمة. هل في ريسك فاكتور في COPD؟ نعم. أهم واحد هو السيجرت سموكينج. السجاير هي the most important risk factor for developing of the COPD. عندنا الاير بوليوشن وتلوث الهواء مهم جدا، الريسبيراتوري فايرال انفكشن
can also lead to develop of emphysema. And HIV, the human immune deficiency virus, also can lead to the emphysema. And the most important factor that related هو this all are the environmental factor. الأربعة دول هم كلهم environmental factor. And the most important one هو genetic factor اللي هو alpha 1 antitrypsin deficiency. وده طبعا antitrypsin مهم جدا في الالفيولاي elasticity وهنفهم الرول بتاعه. لكن زي ما ذكرت the most important accelerate developing of the COPD هو السيجرت smoking، خاصة بعد عمر 35 سنة، لأنه بعد عمر 35 سنة أصلا بيحصل decline في اللنج فانكشنز. ونحن اتفقنا if you want to measure عندنا البروسيس بتاعت السبيروميتر اللي هو بيحسب لنا حاجة اسمها الفورس اكسبيرتوري فوليوم، ولقوا انه في نقصان كل سنه بعد عمر 35 بمعدل 20 ل 30 مللتر بير اير. واما في السموكر لو كان زول سموكر بنلقى انه الديكلاين اسرع، فبينقص بمعدل 5 الى 120 مللتر بير اير. وده بيثبت لك الرول بتاع السموكينج انه يقلل الريسبيراتوري فانكشن. من ناحيه الباثوفيسيولوجي في سي او بي دي زي ما ذكرنا انا عندي كرونيك انفلاميشن نتيجه هو اللي بيلعب دور مهم جدا في الباثوجينيسيس اوف ذا سي او بي دي، وده بيؤدي لي الى نمبر اوف ذا تشينجز اللي هو بيزيد في النمبر اللي هو هايبربليزيا اند انلارجمنت اللي هو الهايبرتروفي الموجود على المستوى السب ميوكوزال جلانس، وبرضه للجولبت سيلز. الجولبت سيلز طبعا هي زي ما ذكرنا من المحاضره الاسبوع اللي فات انه عندنا الكولومنر ايبيثيليال سيلز والجولبت سيلز. الجولبت سيلز مسؤوله من الميوكس بروتكشن، فبالاضافه الانفلاميشن اللي حصل ده بيؤدي الى زياده في الحجم وزياده في العدد هايبربليزيا اند هايبرتروفي اوف وات اوف جولبت سيلز. والجولبت سيلز زي ما ذكرنا الرول بتاعه هو البروتكشن اوف ذا ميوكس، عشان كده بيكون في اوفر بروتكشن اوف ميوكس، وده بيؤدي لنا دايما بيكون عندنا بروتكتيف كف، فبيكون الزول بيشكي نتيجه للكرونيك انفلاميشن نتيجه للزياده في العدد والحجم بتاع الجولبت سيلز، ده بيؤدي الى زياده في الميوكس بروتكشن، وده ات ذا اند بيؤدي لنا الى كف، لكن يعتبر من الكف هو البروتكتيف كف اللي هو بيكون معه سبيوتم، وطبعا ده بيقلل لنا برضه من الفلو اوف ذا اير. بالاضافه انه بيكون عندنا ميوكس هايبر سكريشن نتيجه للكرونيك انفلاميشن، وده بيؤدي لنا للامبيرمنت اوف سيلولار فانكشنز، وده بيؤدي لامبيرمنت اوف سيلولار فانكشن، وكده بنقلل الكليننس، كده بنزيد من الاكيوميليشن سكريشنز، وكده بنقدر نزيد البكتيريال كولونايزيشنز، معناها هتزيد البكتيريال انفكشن. فناخد بالنا ان نتيجه للانفلاميشن زادت الجولب زادت الميوكس، لكن برضه عملت ميوكس هايبر زي ما قلت السكريشن، وده بيؤدي لنا انه السيل بتشتغل كويس، فممكن نعمل كليرنس، وده بيؤدي للكولونايزيشن اوف ذا بكتيريا اند انفكشن. وده ات ذا اند بالذات نتيجه للكورونيك انفلاميشن لفتره طويله بيعمل انفلاميشن اند فايبروسيس اوف ذا برونكايتس اوف ذا برونكيولز، وده بيؤدي لنا ريدكشن ان ذا اير فلو، وده زي ما ذكرنا ممكن ميجر باي سبيروميتر اللي هو بيكون فيه ريدكشن بالذات في الفورسد اكسبيريشن فوليوم اللي هو اللي بيحصل في السكند 1، وبالاضافه للكاباسيتي اللي هو الفورسد فايتال كاباسيتي برضه بتقل، وخاصه الريشيو اللي ذكرتها المره اللي فاتت هتكون اقل من 75%، وده بيؤدي انه في بروبلم اوف ذا اوبستراكشن. طيب هل في agents can exacerbate COPD number؟ عندنا البولمونري هايبرتنشن ممكن تؤدي الى الهارت فيلير، الكاتشيكسيا، السكيلتال ماسل ديسفانكشنز، الدبريشن، الانيميا، الاوستيوبوروسيس، دي كلها فاكتورز ممكن او ديسيز ممكن تؤدي لنا الى زياده في السي او بي دي، وممكن ترجع لنا السيمبتومز ثاني من جديد. طيب if you want to compare with asthma زي ما ذكرت الاسبوع اللي فات، بالرغم انه الانفلاميشن هو the mainly pattern for both of them، لكن بنلقى في اختلاف في حاجات كتير جدا. اول شيء في الباثوفيسيولوجيكال كونسيكونسز، بالاضافه في البيشنت سيمبتومز الموجوده في التو ديسيز، والريسبونس تو ميديكيشن، يعني بنلقى الريسبونس تو ميديكيشن برضه بيختلف من السي او بي دي للازمه. فالازمه زي ما ذكرنا الاسبوع اللي فات هي نون بروجريسيف، دي نمره واحد، وهي ريفيرسبل، نون بروجريسيف اند ريفيرسبل. And the most important thing انه asthma they respond well for both bronchodilators and anti-inflammatory agents، وبنلقى انه الحاجه دي مهمه جدا وبتمنع الديسيز. بالاضافه انه لو ما في acute exacerbation بنلقى انه الالفيولاري are normal. يعني عندنا اربع حاجات رئيسيه، اول شيء هي non progressive، نمره اثنين هي reversible، نمره ثلاثه the asthma patient respond well to bronchodilator and anti-inflammatory agents، and the last one is important انه ما في effect في الالفيولاي، فمعناها المساله بتاعت الجاز اكسشينج ما significantly affected. If you compare with COPD بنتكلم عن مستوى progressive disease وهو بيكون irreversible، وممكن يكون fatal، ممكن يكون قاتل، وزي ما ذكرت انه the degree in the presence of the drug the degree of the bronchodilator less if you compare with asthma. يعني هناك اول ما واحد ياخذ البخاخ بتاع البرونكوديلاترز بيحصل reversing للسيمبتومز. اخر حاجه وهي مهمه جدا انه بنلقى الايفكت حصل على مستوى الالفيولاي،
الفيولاي بنلقى وجود الانفيسيما زي ما ذكرت نتيجة للدمج اللي حصل في الألفيولاي، فبيكون عندنا مشكلة في الجاز اكسشينج. فهي four main differences between the two diseases. وزي ما ذكرنا هنا the most important factor هو cigarette smoking affect both of them. الالفيولاي اللي هو في الالفيولار ماكروفيج وده ليد فور ديمج، وعندنا الابيثيال سيلز برضه يحصل فيها ديمج، وعندنا هايبر بروفي حصل على مستوى الجولبت سيلز. الحاجه دي هنا موجوده برضه على مستوى الابيثيال سيلز، لكن بنلقى الماس سيلز او الفيولار سيلز ما not affected. طيب how to diagnose and how to assess. طبعا الدياجنوز قلنا بيعتمد جدا على الكلينيكال سيمبتومز، وخاصه depression of the risk factors، وخاصه السموكينج الكلينيكال سيمبتومز، بالاضافه الى الاير فلو اوبستراكشن ممكن نقيسه بالسبايروميترز. السبب دي اهم حاجه الفكره انه يقول لك اتس بريزنت فور 6 ديكيد، يعني دايما بيحصل في العمر بتاع 60 سنه 50 سنه وليتر، والاعراض بتاعته مش شبه الاعراض ده فيه كف، وهي بروتكتيف كف زي ما ذكرت اللي هي الاوفر بروتكشن اوف ذا ميوكس، في ويزنج بتسمع ممكن تسمعوا في ديزنيا اون اكزيرشن، اقل مشهور بيحصل ديزنيا. والكف اند سبيوتم بروتكشن هي مهمه جدا and it present for many years، دي اكتر حاجه زي ما ذكرت كنا بتكون هي for 3 months at least for 2 years، يعني الواحد بيكون بيشكي من الاعراض دي for long period of time. بالاضافه للسبايرومتر والريدكشن اللي بيحصل على المستوى الريشيو بتاعت الفورس اكسبيرسري فوليوم against الفورس توتال كاباسيتي. How to manage and we have to take number of consideration. اول شيء the all intervention have to is important to reduce some morbidity، يعني احنا دايما بندخل عشان نقلل من المورتاليتي نتيجه للسي او بي دي. اول حاجه we need to stop smoking، يعني ده لانه هو the most important risk factor that lead to develop of the emphysema and chronic bronchitis. فممكن لو ما قدرنا نوقفه براه نتدخل in pharmacologically، فممكن نعمل pharmacological intervention، ندي النيكوتين جم او ممكن ندي ترانستيرمال نيكوتين باتشز، دي بتساعد في السموكينج سيسيشن. واحده من الحاجات المهمه جدا هي الاكسجين ثيرابي، خاصه اذا كان البيشنت في حاله هايبوكسيا. برضه ممكن نعمل lung volume reduction surgery، وده بيحصل selectively بالذات في الادفانس late stage of emphysema. اذا زول بيشكي من emphysema وهي في الادفانس late stage ممكن نعمل lung volume reduction surgery. مهم جدا to be immunized. الاميونايزيشن خاصة زي ما ذكرنا نتيجة للميوكس سكريشن ونتيجة في نقصان في الكليرنس، بنحتاج زي ما ذكرت انه نتدخل مرات. ده good area for bacterial colonizations، وزي ما قلنا بيساعد تزيد البكتيريا انفكشن for exacerbation of the symptoms. فممكن نحتاج نعمل immunization خاصة النيوموكوكال فاكسين عشان نمنع النيوموكوكال انفكشن، ودي حته مهمة جدا. بالاضافه للبولمونري ريهابيليتيشنز، ودي بيساعدها انك تساعد زي الاكسرسايز تساعد اللنج انها ترجع الفانكشن الطبيعي. طيب the goal of therapy is important to prevent or control symptoms and also reduce the frequency and severity of exacerbation، نمنع الحاله وتطورها and also to improve health status and exercise tolerance، عشان يقدر يعمل حركه يقدر to be tolerated، ودي حته مهم جدا. that why we need to treat. how to manage. عندنا number of drugs or medication will cumulatively increase the disease worsening. It's important، يعني قدر ما الديسيز يكون في حاله متاخره بنلقى انه عدد الادويه بيزيد، قدر ما الحاله بتكون متاخره قدر ما يكون عدد الادويه بيزيد. فده الحته ذكرتها انه number of medications كل ما زادت الحاله سوءا كل ما زادت الادويه عددها. طيب حته مهمه جدا انه ناخد في بالنا انه البيشنت ريكوير دايلي مينتنس ثيرابي، ما زي الازمه، يعني الازمه ذكرته يقدر يكون في اللاست ستيجز، هنا نحتاج mainly one necessary، هنا لا it require daily maintenance therapy for sustained period، ودي حته مهمه جدا. الكيرفول مونيتورنج از امبورتنت، يعني انت بتدي في الدواء لازم تعمل كيرفول مونيتورنج تايم تو تايم، والحته بنجي عشان نفهم حاجه بتاعت البنفيت ريسك، عشان الادويه زي ما ذكرت عندها ادفيرس دراج رياكشن. طبعا ميديكيشن دايما انيشيت موديفاي، بعد ذاك بنستخدمها لفتره بتاعت اسابيع لشهر، بعد ذاك بنشوف ونحن بنعمل كيرفول مونيتورنج. اذا كان حسينا ريسبونس كويس اوكي، اذا كان حسينا محتاج نزيد دواء بنزيد دواء، اذا كان حسينا محتاج نغير ثيرابي بنغير ثيرابي. فالسي او بي دي بتحتاج انك تعمل كلوز مونيتورنج فور بيريود اوف تايم لحد ما تحصل على الاوبتيمم دوز والاوبتيمم الاوبتيمم دراجز، اللي زي ما ذكرت انه بتحتاج تعمل مونيتورنج عشان تشوف انه البيشنت ريسبوند ويل اور نوت. طيب what the drugs used for COPD، طبعا اكيد طالما فيها chronic bronchitis وفيها bronchoconstriction بالاضافه للانفيسيما بتوقع انه الشورت اكتنج long acting beta 2 agonist السابا واللابا short acting and long acting beta 2 agonist اللي هي bronchodilators. برضه ممكن تستخدم another bronchodilator هو الانتيكولينرجيك ايجنتس الشورت اكتنج واللونج اكتنج، بالاضافه لهذا البرونكوديليتر هو الثايوفيلين، ده كلهم بيساعدوا في البرونكو ديليشن
واكيد طالما في كرونيك برونكايتس اند انفلاميشن هنستخدم كورتيكوستيرويدز. الشورت اكتنج بيتا 2 اجونست والابراتوبيا انتي ماكروسكوليك هو مهم جدا في الانيشيشن، اللي هم بيدوا في الستارت اوف تريتمنت از بي ار ان بيرناتا اللي هو needed as basis اللي هو تستخدمه when necessary. طبعا if the disease is progress ما تحسن نحتاج ندي الجو ده ديلي. في الاول ستارت انه عند الحوجه، لو لا قدر البيشن بقى متحسن نحاول نلجا نغير انه يستخدم ديلي دوزز. بعد ذاك نوت ريسبوند ويل من الشورت اكت حاجه شنو هنعمل سبستيوشن للونج اكتنج زي السالمترول زي الفورميترول عشان نزيد من الكومبلاينس وعشان نقلل من الجرعه الكثير اللي محتاجه في الشورت اكتنج بيتا 2 اجونست. طبعا انت لو اديت لونج اكتنج وتستخدمه ديلي ستيل بتقول لي خلي الشورت اكتنج معك لما يكون شنو، لما تحصل لك اكيوت سيمبتومز عشان تساعد في الريموفال اوف ذا سيمبتومز. فانت ستارت when necessary by short acting or ipratropium. غيروا لديلي دوزز في حال انه الريسبونس بقى الاتاك بقى تجيه كتير. غيروا اللونج اكتنج خاصه اذا كانت الاتاك بيجوا كم مره في اليوم، وخليه ستيل يستخدم البيتا 2 اجونست في حاله الريليف بتاع الاكيوت سيمبتومز. عندنا دواء مهم جدا غير البروتروبيوم هو التيوتروبيوم، والتيوتروبيوم هو لونج اكتنج، البروتروبيوم شورت اكتنج انتي ماسكرينج ايجنت، التيوتروبيوم هو لونج اكتنج انتي ماسكرينج ايجنتس برضه بنديه بشكل انهيلر. الجرعه الواحده بنلقاها بتكون تركيزها 18 مايكروجرام، وعندها عندها ديوريشن اوف اكشن اوف 24 اورز، عشان كده هو لونج اكتنج. يعني زي ما عندنا السالبيتومول هناك السالمترون عندنا ايبروتروبين هنا في التيوتروبيوم. وطبعا بستخدم التيوتروبين ده، لو جيت فيها التيوتروبين اتوقع انه زول عنده سي او بي دي، فهو بيستخدم از انهاليشن في السي او بي دي، بيعمل امبروفنج للفانكشن الكاباسيتي فانكشن مهم جدا، وبيقلل من الفريكونسي اند اكسربيشن اوف ذا سي او بي دي. طيب واحده من الادويه برضه ممكن نستخدمها زي ما ذكرت هي الميثايكسيزين زي التيوفيلين. التيوفيلين هو مهم جدا، لقوا انه بيساعد في الكونتراكشن اوف ذا سكيليتال ماسلز، ذيس از ان فيترو، وبيلقى لقوا انه بيزيد الكونتراكتيليتي وبريفيرس ذا فاتيج ان ذا دايفرام في البيشنت وذ سي او بي دي. مهم جدا انه التيوفيلين they improve the ventilatory response to hypoxia and also they diminish dyspnea، ودي حته مهمه جدا في الirreversible airway flow obstruction في حاله السي او بي دي. واحده من الادويه غير الثيوفيلين قاعدين نستخدمه كتير اورالي في حاله السي او بي دي وهو نيو دراجز هو الروفلوميلاست هو اورالي اكتنج فوسفودايستريز انهبيتور سبيسيفيكلي تايب 4. هنقول بيلعب دور مهم جدا في الفورميشن بتاع السايكليك ام بي على مستوى الابيثيليال سيلز اوف ذا لنج. تمام، فهو اورالي اكتنج فوسفودايستريز انهبيتور، لقوا انه بيستخدموا كثير جدا في السي او بي تي، فبيمنع الاكستربيشن اوف ذا سي او دي تي خاصه اذا كان عنده هيستوري اوف اكسبريشنز. فهو this is direct now available in the market اللي هو الروفلوميلاست. طيب بالاضافه للشورت اكتنج واللونج اكتنج بيتا 2 اجونست والشورت اكتنج والليت اكتنج انتي ماسكرينج اجنت والتيوفيلين والروفلوميلاست عندنا الكورتيكوستيرويدز. طيب الكورتيكوستيرويد لقوا انه daily inhalation of the corticosteroids it reduce the frequency، بيقلل من الاتاك of disturbation and improve the overall health status. دي حته مهمه جدا. بندي الهيلث كورتيكوستيرويدز دايما كومباين مع اللونج اكتنج بيتا 2 اجونست وهو مور افكتيف، ودي انه بيزيد في الحالات بتاعت السي او بي دي. ودي الفكره ببساطه زي ما عملنا سكيلينج فور الاسما عندنا سكيلينج مهم جدا فور سي او بي دي. اولويز اذا كان الريشيو بتاعتنا اقل اكبر من 70% واقل من 80% this is mild، اذا كانت لا في الرينج بتاع 50 الى 80% this is moderate، اما اذا كان اقل كان severe، اما اذا كان very severe اذا كان اقل من 30. وهنا we start by when necessary، وهنا بنؤدي الى long acting دائما بيكون included bronchodilators. بعد ذاك لما نكون في severe بنحتاج نضيف adding of the inhaled one، وهنا نعمل intervention في الحالة بتاعت severe cases. طيب acute exacerbation of the COPD هو defined as acute worsening of the chronic symptoms. يعني إذا كانت الحالة جات بأكيوت أتاك زي ديزنيا كف سبيوتوم برودكشن وتنسيسيت تريتمنتس. وطبعا مهم جدا لأنه عنده high mortality and lead for increase in mortality. غير الموربيديتي بيزيد المورتاليتي، وده ممكن يدي لنا واحده من الاسباب الرئيسيه اللي بتعمل يعني زول ممكن يكون عنده سي او بي دي وماشي كويس مع الادويه، لكن فجاه كده بتجيه اتاك سيفير لانه في نمبر اوف ريسك فاكتور كان ديفلوب ذس، خاصه الفيرال
والبكتيريال انفكشن، الاير بوليوشن او الاذر انفايرمنتال اكسبوجر. في حاله الاكيوت اكسربيشن اوف ذا سي او بي دي العلاج هيكون باي سيستميك corticosteroid هنديه intravenously for 7 to 10 days courses، وبندي high doses of methylprednisolone كاكزامبل اللي هو 120 ملغ every 6 hours، وده خاصة بيكون hospitalized، ما هي حالة بتاعت كسيفير كاس بيحتاج انه يكون في المستشفى. ولازم ندي antibiotics خاصة إذا كان المين تريجر هو البكتيريا انفكشن، حتى لو ما في نيد، لأنه عشان ما نمنع developing of the bacterial infection. ودي الفكرة ببساطة. إذا كان عندنا سي او بي دي عنده pulmonary symptoms هو الكف والويزنج والشورتنس اوف ذا بريس، دي كلها ممكن تؤدي لنا نمبر اوف ذا symptoms، لكن نخطي بالنا انه في different social and psychological effects can lead to develop of these symptoms، وعندنا number of the physical effects can lead also to be developed. طيب كده انتهينا من السي او بي دي. نخش في another disease هو respiratory distress syndrome. respiratory distress syndrome يا شباب دايما بيحصل في النيونيت، هنشوف الكلام ده بالتفاصيل. فهنشوف drugs used for management of respiratory distress syndrome. respiratory distress syndrome هي دايما a common problem in the premature baby في الاطفال حديثي الولاده، خاصه اذا كانوا premature اللي هم دايما بيكون اعمارهم اقل من 36 اسبوع او 38 اسبوع، فممكن تحصل الريسبيراتوري ديستريس سيندروم دايما في البريماتيور بيبي. وطبعا تنيد اكسترا اوكسجين، لانه نتيجه الحاله اللي حصلت دي بيحتاج يكون عنده ديفيشنسي في الاكسجين ديورين بريثنج، فنحتاج نضيف لهم اكسجين. المين كوز اوف ذا ريسبيراتوري ديستريس سيندروم في النيونيتس او في البريماتيور بيبيز هو not enough surfactant in the lung. احنا اتفقنا يا شباب لو متذكرين في الاناتومي اوف ذا الفيولاي قلنا في وجود ماده اسمها السيرفاكتنت بتطلع بتايب 2 تايب 2 epithelial cells of the alveoli، اللي هي مهمه جدا انها بتحافظ على الالاستيسيتي، وزي ما ذكرت بتمنع الكولابس لو الناس مستحضره الكلام ده في المحاضره. فالسيرفاكتنت زي ما ذكرت هو a liquid made by the lungs that keep airway alveoli open، لانه لو ما موجوده كان بيحصل complete collapse. This liquid is important عشان تحصل على الغاز اكسشينج. فنلقى انه المشكله الرئيسيه انه افتر ديليفري ممكن في بعض البيبس يكون عندهم ديفيشنسي في السيرفاكت، خاصه اذا كان بري ماتيور، خاصه زي ما ذكرت هنا. السيرفاكتنت دائما بيبدا في الاسبوع رقم 26 في عمر الجنين وهو في بطن امه في 26 weeks of pregnancy، وبيكمل في الترم الاخير اللي هو في 37 week of the pregnancy. عشان كده اي طفل بيتولد قبل الفتره دي بنلقى عنده ديفيشنسي ممكن تحصل لهم respiratory distress syndrome. Therefore, if the premature baby is born و there is not enough surfactant بنلقى انه الالفيولاي ممكن يحصل لها collapse in each breathing، وده طالما حصل collapsing طبعا بيحصل damage of cells collecting in the damage of the cells in the airway، وده بيأثر لنا اكيد للبريثنج. وطبعا اكيد البيبي هيحاول يعمل hard work and work harder to breathe and try to re-inflate the collapse airway. كده عدم وجود السيرفاكتنت بيخلي collapse وممكن يحصل damage للسيلز، وتلقى انه عشان يقدر يحاول يعمل ريسبيريشن ويعمل ريفيلينج للالفيولاي بيكون في مجهود كبير جدا على البيبي. تمام. وبالتالي طالما الحاله كل مره ماشيه متاخره بنلقى انه اللنجز فانكشن جت worsening، وتلقى انه البيبي ليس تيكينج ليس اكسجين، وده في النهايه بيؤدي لنا انه يكون الكربون دايوكسيد عالي في الدم، وبالتالي يحصل له حاجه اسمها this can lead طبعا to acidosis. ليه؟ لانه الكربون دايوكسيد موجود، وبالتالي lead to increase the acid in the blood وتؤدي الى اسيتوزيس، ودي ممكن تؤدي لنا هي الى المالتي اورجان دامج. عشان كده you need to treat. تمام. without treatment زي ما ذكرت baby become exhausted and over time، وبالتالي بنحتاج ندخله في فنتيليتر عشان يعوض محل اللنجز لحد ما يحصل addition of the surfactant. دي الفكره ببساطه في respiratory distress syndrome. بنلقى انه الطفل في الوضع الطبيعي اذا كان نيو بورن بيبي افتر هيلث ديليفري ما في مشكله، بنلقى اللوعيه كويسه جدا، الوضع كله طبيعي جدا، اللنكس والالفيولاي كولابس جوده والعمليه الاكسشينج موجوده. نتيجه لعدم وجود السيرفاكتنت اللي هو هنا موجود بالاخضر بنلقى انه الالفيولاي ممكن يحصل لها كولابس، وبالتالي لانه ما في سيرفاكتنت وده مع مرور الزمن ممكن يحصل هايبوكسيا لانه عمليه الاكسجين وتبادل الاكسجين مع الكربون دايوكسيد بيكون بسيط، ممكن يحصل بعد ذلك اسيتوزيس. طيب if you want to treat هندي شنو؟ ما طبيعي هندي سيرفاكتنت. فعندنا مادتين هي البيراكتانت والبروكتانت الفا. البيراكتانت والبروكتانت الفا هم derivative of the physiological pulmonary surfactant proteins. They administer directly into tracheal bronchial tree، يعني بنديه by into tracheal tube. بنستخدم into tracheal tube to put it directly inside the lung. وذا ماذر دي طبعا دي تريتمنت. ما هو طالما عنده ديفيشنسي في السيرفاكتنت هندي سيرفاكتنت اللي هو زي ما ذكرت البيراكتان
والبروتين. واحده من الحالات اللي بقت تستخدم قبل ما الطفل يتولد وقبل ما تحصل له العمليه دي، بيجينا نحاول نعالج النيونيت وهو الانفانت وهو داخل بطن امه، يعني هو از فيتس بنحاول نعالجه. فبندي المذرز ده بنسميه بريناتال فارماكولوجي، بندي المذرز جلوب كورتيكويد سبيسيفيكلي ديكساميثاسون، حتى بندي 3 حقن كل اسبوع. والغرض من الديكساميثاسون ما علاج اي ديزيز، الغرض من الديكساميثاسون اللي هي الستيرويد انها تعمل الفول maturation of the lung. زي ما ذكرت it attempt to accelerate the maturation of the fetal lung and minimize the incidence of this disorder اللي هو respiratory distress syndrome. طيب هنمر سريع جدا على another condition هو الالرجيك rhinitis والكف في drug use for allergic rhinitis. If you want to definition allergic rhinitis هي طبعا an inflammatory condition affecting the mucous membrane of the nose and the upper respiratory، خاصة النوز لأن فيها rhinitis معناها جل الأنف and upper respiratory tract of the respiratory tract system. كلينيكالي بنلقى إنه فيها number of disorders، هي nasal disorder characterized by rhinorrhea اللي هو nasal discharge، بيريورايتس بيكون في حكة، بالإضافة للسنيزنج والكونجستن والبوست نازل درينج اللي هو بوست نازل درين. فدي كلها symptoms of the rhinitis طبعا. these nasal symptoms دايما مرات بيكون معاها ocular symptoms، يعني غير انه بنلقى الاعراض كلها بتكون على مستوى الاتشينج والرينوريا والحالات دي والكونجستن والاحتقال، ممكن نلقى برضه الاي افكتد وبيكون فيها redness، ممكن يكون فيها احمرار واتشينج اند ديسشارج. وطبعا برضه بنلقى انه في بعض الكيسز بيكون معاها sinusitis اللي هو inflammation of the sinuses اللي هو الجيوب انفيه. طبعا the common features of rhinitis هي الالرجيا، كده سميناها allergic rhinitis. تمام. فدي الفكره ببساطه بنلقى انه في وجود الاوكيولار سيستمز، لكن هي دايما في الاريا دي نتيجه للسنيزنج الكونجستنس الرني اي. وممكن يحصل لنا برضه في الابر بارت اللي هو بيكون في سور ثروت وان اذر كونديشنز اللي هو بوست نازل درينج، او بيكون في كف، لكن ممكن يكون برضه الاي افكتد زي ما ذكرت هنا. طيب الكوز اوف ذا rhinitis طبعا the most common cause of the acute rhinitis طبعا هو الفيرال upper respiratory tract infection، خاصة الرينوفيروسس هي أكتر واحدة بتعملها. the most in case of viral infection دي حتة مهمة جدا it's self limited، يعني مع مرور الزمن يعني بس ممكن تدي سيمتوماتيك تريتمنت تقلل، لكن تحتاج تدي انتي فايرال غيره، فهي الدور بتاع الميون سيستم مهم جدا to remove this. برضو واحدة من الحاجات اللي ممكن تعمل لنا الرنايتس هو النيزل فورين بوديز، لو دخلت حاجة غريبة وبالذات في الأطفال ممكن تؤدي لنا الحاجة بتاعت الرنايتس. الكرونيك رانايتس طبعا ممكن يكون الرجيك وديس ذا موست كونديشن، انه يكون نتيجه لتحسس من حاجه معينه، وممكن يكون نون الرجيك، وفي بعض الناس عندهم ميكس الرجيك اند نون الرجيك. اكتر حاجه كومون هي الرجيك رانايتس زي ما قلت، هي الرجيك اللي هو توبيك ترايات اللي هو فيهم التوبيك ديرميتايتس، وفيهم برضو الازمه، وفيهم الرجيك رانايتس هي 3، وهي كرونيك هايبر سنسيتيف كونديشن. كلنا بنلعب لما نقول هايبر سنسيتيف معناها هي تايب 1 هايبر سنسيتيفيتي، واكتر واحد بيلعب دور هو الاميونوجلوبين تايب اي ديبندنت ايفنتس زي ما ذكرت. فزي ما ذكرت الالرجيك هذه ان موست كومون، وممكن تكون سيزونال، وممكن تكون برينيال اللي هو تكون مستمره. اما النون الرجيك باثوجينيك اوكير لحد هسه السبب بتاع الباثوجينيسيس اوف ذا نون الرجيك از نوت ويل اندرستود. من ناحيه الباثوفيسيولوجي طبعا هي قريبه للازمه، تمام، لانه هو في النهايه هي هايبر سنسيتيف، هي اميونوجلوبين تايب اي ديبندنت. فاول شيء ات ريليتد فور ذا انفلاميشن، وطالما انفلاميشن معناها فيها نمبر اوف سايتوكاينز بتلعب دور مهم جدا. طالما حصل ديفلوبينج للاي اي ريسبونس بعد ذلك بيحصل طبعا زي ما ذكرنا اللي هو سنسيتايزيشن، او زول ما تعرض له بالانتيجين بريزنتنج سيلز وعرضه في السيرفيس زي ما شرحتها. بعد ذلك بيحصل ايرلي فيس ايفنتس، بعد ذلك ليت فيس ايفنت لانه بيحصل العمليه بتاعت عمليه السنسيتايزيشن، وبعد ذلك الاكتيفيشن ذات ليد ذس. النون الرجيك زي ما ذكرت هي نوت ويل اندرستود، زي ما ذكرت المره اللي فاتت انه باي انتيجين بريزنتنج سيلز تحفز تي اتش 2 بيفوز اي ال 4 واي ال 5، ده بيؤدي الى الاكسبشن اوف ذا ايزينوفيلز، ده بيمشي للبلازما سيلز اوف دي تي سيلز، بيؤدي للاي جي اللي بتعمل تريجرنج الماس سيلز، نفس الفكره اللي ذكرناها في الازمه. طيب if you want to measure and manage rhinitis عندنا general management protocols we need to know. اول شيء patient educations، لازم تكلم البيشنت عن السبيسيفيك تيجرز، عن الرينج اوف سيمبتومز، عن الرول اوف ذا فاريوس تريتمنتس. ناخد بالنا انه it's the most important managing بيحصل هو الالرجينز and irritant avoidance. Try to avoid any kind of the allergens that can cause these symptoms. نحن بتهمنا الدراكس اللي هو الفارماكوثيرابي. طبعا عندنا several medications for allergic rhinitis. الاختيار بيعتمد على الجول اوف تريتمنت، على السيفتي يعني efficacy، على الكوست effectiveness، على الادهيرنس، على السيفيريتي، على الكوموربيد كونديشن، على البيشنت بريفرنس.
دي كلها عوامل تحددها. ممكن نديه اورالي، ممكن نديه توبيكالي از نازل، وممكن نديه ان ريجولار سكيدول، وممكن نديه وان نيدد. ناخد بالنا انه في ديفرنت بارت بتلعب في السلكشن بتاع الدواء، وناخد بالنا ان الدواء ممكن يستخدم اورالي، ممكن يستخدم نازلي توبيكال اللي احنا بنقول، وممكن يستخدم وان نيسيلي، وممكن يستخدم ديلي سكيدول زي ما ذكرت في الحته دي. الميديكيشن مختلفة، عندنا الانتي هيستامين، عندنا انترانيزال كورتيكوستيرويدز، عندنا الليوكوتراين موتروفايدز، عندنا الكروميدين، وعندنا الدي كونجستنت، وعندنا انتي كولينرجين، برضه عندنا الاي تي جي انتي اي جي ثيرابي. تقريبا لو حصل دي كلها مرت علينا في الازمه ما عدا النيزل دي كونجستنت، لكن كلها مرات. نبدا باول واحد هو الانتي هيستامين. الانتي هيستامين طبعا برضه في الازمه ما لقانا. الانتي هيستامين هو the most important drugs used to relieve allergic rhinitis، وبيلعب دور جدا في relieving of sneezing، في الاتشنج، وفي الرينوريا. It also diminishes the eye symptoms، ذكرتها جبالك بالذات لو اخذناه orally. الفيرست جنريشن انتي هيستامين زي ما ذكرنا كروس بلود برين برير اند كان كوز سيديشن. ناو اتس سيلف ليميتد، يعني بقى بنستخدمها كتير جدا لانها نوت توليبل، نتيجه لحالات كتير جدا ان هو سيداتيف، وممكن تاثر لنا في البيرفورمانس امبيرنج، بالاضافه ان عندها انتي كونرجيك افكتس. بيجينا نستخدم اكتر السكند جنريشن انتي هيستامين اللي هو ما بتعمل كروسنج وما بتعمل بلوكينج للكولينرجيك ريسبتورز. الانتي هيستامينز موجود في شكل اورال، موجود في اوبتالميك اند انترانازل فورميليشنز، وبنديها دايما ان كومبينيشن مع الاورال دي كونجستنس، زي الحبوب بتاعت النوفل المشهوره جدا، دايما بتلقى فيها انتي هيستامين مع نازل دي كونجستنس. وهي مهمه جدا تو بريفنت الالرجيك رانايتس، بالاضافه عندها افكت طبعا هي بتلعب دور جدا في الالرجيك رانايتس نتيجه للاكسبوشر تو ذا ريسك فاكتور. طيب الاورال انتي هيستامين ممكن برضه نديه زي ما ذكرت جبالك انه ات يوز فور الرجيك رانايتس، وممكن برضه ندي انترانازل. اكتر انترانازل مستخدم هو الاسيتالزين، وده موجود كتير جدا في قطرات والعائله بتاعت الاوكسيتالزين والجماعه الطيبين ديل، وبنلقاه انه بيستخدم for both allergic and non-allergic rhinitis. الانترانازل انتيهيستامين which is important to relieve symptoms and congestions، وبالاضافه ممكن ندي اورالي. طبعا دي حته مهمه جدا انه لقوا انه الكرنتلي افيلبل دراجز ممكن تعمل سيديشن حتى لو اتاخذت توبيكالي. ليه؟ لانه زي ما كنا عارفين انه حتى لو استخدمت انترانازل في جزء منه ممكن يصل السيستميك، ممكن يصل منه السيستميك سيركيوليشن. الكورتيكوستيرويد بنديها انترانازلي، بنديها انترانازل. فالانترانازل كورتيكوستيرويد هي مهمه جدا لكن في حاله السيفير اند بيرسيستنت كيس اوف الرجيك رانايتس، ودائما بتستخدم في حاله الريجولار سكيدول، ما بنديها وان نيسيسري، ما بنديها وان نيسيسري، بنديها في حاله السيفير اند كونتينيوس كيسز، فهي بنديها في ريجولار سكيدول، ممكن تكون ديلي دوزز. هي مهمه جدا ويوسفول فور تريتمنت بوث فور الرجيك رانايتس اند نون الرجيك رانايتس. الليكوتراين موديفايرز زي ما ذكرت بنلجأ أكتر حاجة بنديها for different nasal symptoms of allergic rhinitis، خاصة إذا كانت seasonal symptoms it's important، وبتكون تكون alternative for older oral antihistamines، دائما تكومباين مع الانتيهستامين. وزي ما ذكرت عندها رول مهم جدا خاصة إذا كان البيشنت عنده concomitant أزمة والرجيك رانايتس، يعني أكتر حاجة مناسبة لو كان البيشنت عنده أزمة والرجيك رانايتس إنه تديه ليوكوتراين موديفاير. الكرومينين وطبعا زي ما ذكرت هو ماستر ستابلايزرز، هو انترانيزال كرومينين، هو طبعا نون ستيرويدال نون ستيرويدال ايجنتس وماستر ستابلايزر، وهو effective for treatment of the allergic rhinitis. بنديه انترانيزالي and administered multiple daily. It requires several weeks to develop effectiveness، ودائما بتصبر عليه to give the effects. وهو مهم جدا في البروفايلاكسيس. It's most important as prophylaxis لأنه بيمنع developing خاصة في حالة children، في حالة البريجنسي لأنه very safe، خاصة في حالة children and pregnancy. النازل دي congestions وممكن نديه orally وممكن نديه nasally زي ما قلنا it reduce nasal congestions. تمام. ممكن تأدي الحاجة دي دايما انه بتدي activation الالفا ريسبتور لانها بتعمل فاز بريستريكشن، بتعمل nasal congestions، ودايما بتديها combine مع انتي هيستامين. اكتر واحد هو مستخدم هو السودويفيدرين، لكن عنده بعض الادفيرس افكت، ممكن تعمل انسومنيا، ممكن تعمل نيرفسنس، ممكن يعمل irritation، وممكن يعمل بالبيتيشنز. او ممكن نديه نازلي، ده اورالي هو سودويفيدرين. انترانازلي بندي حاجه اسمها الاوكسي ميتازولين، والاوكسي ميتازولين بيوجد في شكل لونج ليميتد عنده شورت ديوريشن اوف اكشن، لكن مشكلته الرئيسيه ممكن يعمل لنا ريباوند، ممكن يعمل لنا ريباوند كونجيشن، عشان كده ما تستخدمه كم مره. الانتي كولينرجيك ايجنتس ممكن ندي انترانيزل ابراتروبيوم ايجنتس، برضه لقوه بيقلل من الووتري النيزل سكريشن في سواء كان في الالرجيك ولا النون الرجيك رانايتس، وبرضه في حاله الفيرال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. برضه ممكن ندي الاومليزيوماب، والاومليزيوماب زي ما ذكرنا هو انتي اميونوجلوبين تايب اي، وبتدوه سبكيوتينيسلي وانس
ولا twice per month يعني كل اسبوعين او مره واحده في الشهر، فلقوا انه بيقلل كل النيزل سيمبتومز وبرضه بيعمل امبروف للكواليتي اوف بيشنت وذ الرجيك رانيتس. في بعض البيشنت بنحتاج ندي بعض الاوبثالميك بريبريشنز ودي مهمه جدا عشان نمنع الالرجيك كونجكتيفايتس، فممكن ندي الانتي هيستامين، ممكن تدي كونجكشن، ممكن تدي باستال ستابلايزر، ممكن تدي نون ستيرويد انتي انفلاماتوري ايجنت، وزي ما ذكرنا هي مهم جدا to reduce the ocular symptoms and it's combined with the oral or intranasal agents بالذات لو كانت هي نتيجه الالرجيك رانيتس. طيب هل في سبيشال كونسيدريشن في حاله البريجنسي؟ نعم، الانتي هيستامين والانترانيزل ستيرويدز والمونتليوكاس والكرومولين ممكن تعتبر هي سيف ديورنج بريجنسي، لكن طبعا دي كلها يا اخوانا توبيكال نديها نيزلي. اما الاورال دي كونجستنس شود بي افويدد خاصه في الفيرست ترايمستر، ممكن ندي الاورال دي كونجستنس. هل ممكن ندي نون دراج ثيرابي؟ نعم، في بعض الكيسز بندي ابلكيشن للكمبريس اوف ذا ساينسز حتى باليد يا اخوانا، مرات تكمبريس وممكن نساعد انه نعمل هيوميديفيكيشن اوف ذا ميوكس ممبرين اللي هو ممكن ندي ارتفيشال تيرز وممكن ندي نورمال سلاين سوليوشن. ده اكتر حاجه موجوده بالذات في الاطفال حديثي الولاده باستخدام النورمال سلاين اير دروب. بنحاول نقلل من الحاجه دي انه بنعمل هيوميديفيكيشن اوف ذا ميوكس ممبرين، وهنا بنرجع نستخدم ادويه، هنا بنستخدم agents that help to relieve the symptoms of allergic rhinitis. طيب هل في كلاس ثاني من drugs؟ نعم، عندنا الكف القحة، والديفينيشن اوف كف هو protective reflex action caused نتيجة للاير واي is being irritant or obstructed. لو حصل اي irritation ولا قفلة في الاير واي باثوي ممكن يحصل كف ريفلكس، ودي حتة مهمة جدا. و the purpose of cuff is to clear the airway. انا طبعا بعمل كف ليه؟ عشان انظف الحتة دي، خاصة زي ما قلنا خاصة دخل foreign body، دخلت اي irritant، نحتاج انه to clear the airway and to breathe normally. طبعا اكتر حاجه presenting in the community pharmacy هي واحده من الكومن symptoms اللي بيجي بها البيشنت هي الكف، وده بتكون من upper respiratory tract، ممكن تكون mostly هي viral infection. وطبعا الكف may be associated with other symptoms of cold. حتى في الكولد بنلقى انه الكف واحده من main symptoms. According to nature of cough you can classify cough into يا اما تكون dry cough نحن بنسميه unprotective cough، وهنا دائما قلنا بتكون نتيجه لفيرال انفكشن وهي سيلف ليميتنج ما فيها سبيوتم. اما البروتكتيف بيكون فيها سبيوتم از بروديوسد، وده نتيجه للاوفر سكريشن اوف سبيوتم كوز ذيس كوفي. وطبعا this is mostly related to bacterial infection، ممكن تكون allergy، ممكن the cilia is not working well خاصه في حاله السموكينج. خاصه في حاله السموكينج لان اذا كان السموكينج ممكن يؤدي لزياده في الميوكس برودكشن بيقلل من الميوكوسيلري افكت. طيب الكلرات سبيوتم از امبورتنت. لو زول كف اتس امبورتنت ديترمين بكتيريا انفكشن زي ما قلنا انه ممكن يكون يلو اور جرين وان اولسو ثيك ميوكس، ودي بتحدد لنا يا اخوان ازيد بكتيريال اور ازيد الرجيك. في حاله الالرجيك ده مصل بيكون وايت ما بيكون فيه كلر، اما اذا كان كلر يا اما يكون يلو اور جرين ان ثيك ميوكس اتوقع انها تكون مايله للبكتيريا انفكشن اكثر. بعض البيشنتس بيشكوا من وجود البلوت في الكف سبيوتم نحن بنسميه هيموبتسيس، وطبعا دي symptoms of tuberculosis مصر بتكون تيوبركلوز ولا كانسر. فالتيوبركلوزيس غير انه يكون في هيموبتسيس بيكون في فيفر وفي نايت سويتنج. برضه عندنا الكروب اللي هو واحده من الحالات اللي بتحصل مينلي في الانفانتس، وبيكون معاه تشينج في الصوت، بيكون فيها هراش كواليتي، وبيكون فيها difficulty of breathing. في other causes of cough نعم، عندنا الووبينج كوف، عندنا الازمه، عندنا السي او بي دي شفنا اللي احنا فيه كوف، الهارت فيلير، الجيرد، وبعض الادويه ممكن تعمل لنا دراي كوف اللي هو زي الاي سي انهيبيتر زي ما شفنا نتيجه للبراديكاينين اكيوميليشن، فالانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهيبيتر ممكن تعمل لنا برضه كوف. هاو تو مانج معنا دي ظهرت براها. طيب الكف سبريسنتس نحن بنسميها انتيتوسيف ايجنتس، نحن بنسميها كف سبريسنتس. الكف سبريسنتس طبعا it used for dry cough and protective cough. These drugs طبعا بتوقف الكف without influencing the underlying conditions. وكلنا عارفين عملية الكف دائما associated with the bronchiectasis اللي هو bronchial inflammation or bronchial corridor. في حالة الكف نتيجة للانفلاميشن زي ما ذكرت الحتة دي، في حالة البرونكيال inflammation it's contraindicated لأن it can harmful the patient لأنه السبيوتم بيحصل تكنيك and can cause retention. يعني كده دائما تسأل السؤال ده، هل هي protective cough ولا هي دراي كف؟ لانه اذا كانت دراي كف الكف سبريسنت هو دراج اوف تشويس لانه از اوكي، لكن اذا كانت بروتكتيف كف ما بتقدر تديها لانه زي ما ذكرت it harmful the sputum thickness، بتعمل sputum thickness وبالاضافه بتعمل ريتنشن، وذيس از كان ليد تو exacerbate زي بيحصل مثلا في حاله الكف نتيجه للازمه، الكف نتيجه للسي او بي دي دائما بتدي drugs that cause expectorant تطرد البلغم اكثر من هي توقف الكف. عندنا الادويه المستخدمه as cough suppressant دائما تكفي الكف سنترالي،
بتقفل حاجه اسمها الكف سنترز اللي هو موجود سنترالي، يتبلوك ذا كف سنتر اكتيفيشن، وخاصه عن طريق الاوبيويد ريسبتورز. اكثر اوبيويد مستخدم هي الكودايين والديكستروميثورفان والليفوبروكسيفين والنوسكابين، دول كلهم مستخدمين as opioid analgesic agent opioid agents that block cough suppressant centrally. الكودايين اكثر واحد مستخدم هو الكودايين، هو ميثايل مورفين، عنده considerable and less addiction liability if you compare with the morphine، وهو very effective cough suppressant. ولقوا انه بيقلل برضه السكريشن من البرونكيولز، ودي حته مهم جدا، لكن بيؤدي الى thickening of the sputum and inhibits ciliary activity which is important. يعني الحته مهمه جدا انه هو is important انه يوقف الكف سنتر سنترالي، وبيقلل يا شباب من السيلري اكتيفيتي ويريديوس الكرياتين. كده هي كونترا انديكيتد في حاله الكرونيك انفلاميشن اند برودكتيف كف. ولكن اكثر حاجه بنخاف منها نتيجه للكودايين، هو بيعمل سيفير كونستيبيشن، بيعمل كونستيبيشن نتيجه انه بيعمل ديكريس في الجاسترنتستاينال موتيليتي، لانه بيربط في الاوبيويد ريسبتور الموجوده في الجي اي تراك. الديكستروميثورفان او الدي ام معروف جدا، هو ريليتد تو ليفورفينول، هو سينثيتيك ناركوتيك انالجيسكس، وبرضه عنده انتوسيف بوتنسي، لكن عنده لس كونستيبيشن، عنده لس افكت في الانهبيشن اوف ذا ميوكوسيلري كليرنس الموجوده في الكودايين، ما عنده انالجيسيك افكتس وليس ادكتيف بروبرتيز موجوده فيه. طيب دي اول كلاس اللي هو الكف سبريسن، زي ما ذكرت هو اوبيويد اجونست. الاكسبكتورانتس مينيسيما طارده للبلغم، they directly عندها خيارين، يا اما تعمل directly stimulation للبرونكيال mucus secretions وده lead to increase the liquefying of the sputums and make it easier for cough. نحن بنسميها ميوكليتيك اللي هو زي الامبروكسول، انها هي بتعمل stimulation للبرونكيال mucus secretion وبتعمل liquefying، بتزود او بتساعد في liquefying of the sputum with easy the cough effect، ده هو ده الميوكليتيك agents. او انها بتشتغل indirectly، بتعمل irritation للجي اي تراكت اللي هو lead subsequently to activation of the respiratory systems and this lead to increase mucus secretion، ودي بتعمل الجوانفينيسينز، بتعمل الايبيكاكوينا، وبتعمل الامونيوم سولتس. فعندنا الخيارين، يا اما نعمل زي ما نقولوا استيميشن للبرونكيال سكريشنز ونعمل ليكوفاين للسبيوتم، دي اسمها ميوكليتكس. اما الاكسبكتورانتس زي الجوانفينيسين والايبيكاكوينا بتعمل زي ما بنقولوا indirect irritation للجي اي تراكتس، وبالاضافه للريسبيراتوري سيستم lead to increase the mucus secretions اللي هما زي الايبيكاكوينا والامونيوم سولتس. طيب عندنا الديمولسنت هي حاجه مختلفه، لا هي اكسبكتورانت لا هي كف سبريسنس، ده زي الجليسرين زي الليمون زي الهوني، ودي يا شباب بتعمل سوثينج افكت، بتعمل سوثينج اللي هو بتنعم الثروت. واكتر حاجه هي مستخدمه في البريجننت والتشيلدرن وومن از ديمولسنت ايجنت، لانها لقوا انها هي مور سيف اند كونتين سيف انجريدينت. هل في اذر ميديكيشنز غير طبعا الكف زي ما ذكرت، يا اما تكون انتي كف اللي هو كف سبريسنس زي الديكستروميثورفان والكوداينز، يا اما تكون اكسبكتورانتس عن طريق الميوكليتيك افكت زي الامبروكسول، او اكسبكتورانت عن طريق الريتيشن اوف ذا جي اي تراك اند ريسبيراتوري تراك اند كيل ميوكس سكريشن زي الجوافينيسين والبيكاكوينا والامونيوم سولت ديريفيتيف، او ممكن تكون ديمالسنت زي الهوني والجليسرينز. هل دي بتكون قاعده بلا؟ دائما الكف سبريسنت بيكون معاها اذر كونستيتوينتس، لانه دائما بتخاف من الالرجيك فبيكون هيستامين، فبيكون فيها انتي هيستامين، ممكن يكون برضه معاها سيمباس ومايميتيك انتي اللي هو كنازل كونجستشنز. بكده غطينا المحاضره بتاعت اليوم، غطينا السكند كايند اوف ذا كرونيك برونكايتس السي او بي دي بالديفرنت دراجز بتاعته، مرينا على حاجه سبب بتحصل في الاطفال نتيجه للنقصان بتاع السيرفات سميناها ريسبيراتوري ديستريس سيندروم. غطينا بعد ذاك الالرجيك رانايتس، واتفقنا انها هي واحده من الكومن سيمبتومز اللي بتحصل دائما في النازل كافيتي از نيزل كونجستشن اذر كونديشنز. واخر حاجه غطينا الكف وقلنا عندنا 3 كايند اوف كف سبريسنس، يعني يكون عندنا كف سبريسنس، يعني يكون عندنا اكسبكتورانتس، وعندنا الميوكليتيك هي بارت منها، بالاضافه للديمولسنت ايجنتس بوجود بعض الايجنتس that can cause او produce the cough syrups. نشكركم وان شاء الله بالتوفيق، لو في اي سؤال ممكن اجاوب عليه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.